اهلا بيكم، معاكم شهاب خالد والكلام على ايه. كلامنا النهاردة عن انحدار الكرة المصرية واتجاهها للترند. كتير مننا في الفترة الأخيرة تابع التطور الملحوظ للكرة السعودية، وإنها بقت بتجيب نجوم العالم عندها عشان تلفت انتباه العالم ليها، وعشان تقول إن احنا نقدر نعمل أقوى دوري في العالم. ومسألة مش مسألة فلوس على قد ما هي مسألة دعاية وتسويق. طب احنا في الكرة المصرية ليه بقول انها اتدهورت وبقت الناس كلها بتتكلم عن الترندات فقط لا غير، وما بقاش في كلام عن الكورة؟ لان ببساطة شديدة جدا الكرة المصرية دلوقتي بقت بتتلخص في ان احنا نعمل اخطاء كبيرة جدا في الدوري المصري وفي المطوشة وفي اتباع اللوائح والقوانين، وان احنا نصدر لفريق واحد بس الاريحية ونأجل له الماتشات اللي هو النادي الاهلي المصري، ونعكن على بقية الفرق، وازاي نمحور القانون ونشكله على مزاجنا ونخلي بقية الفرق تتدهور، ونخلي بقية المطوشة تتفصل بصعوبة جدا علشان ما يبقاش فيه منافسة عند الفرق الأخرى، يبقى فيه إريحية شديدة جدا عند النادي الأهلي. وده واضح جدا في آخر 5-6 سنين من ساعة ما النادي الأهلي كان بيواجه صعوبات في إن هو يفوز في النهائي كذا مرة في بطولة دوري أبطال أفريقيا، مرة قدام الوداد ومرة قدام الترجي، وللأسف الشديد جدا ربنا ما كرموش غير قدام الزمالك في 2020. طبعا انا زملكاوي، فلو انت منتظر مني ان انا اكلمك باي حياديه فانسى، او ممكن تتابع اي حد من الاعلام الحيادي اللي هو على اون سبورت زي بقى سيف زاهر او احمد شوبير الاهلاوي. فدول بصراحه شديده جدا بيتكلموا في الاعلام بكل حياديه. ودي نبذه مختصره عايز اوجهها لك لو انت متابع للدوري المصري وعايز تتكلم وتقول ان احنا كزملكاويه بنعيط كتير وبنقول ان احنا بنتعرض لنظريه مؤامره وان احنا عايشين الدور، والكلام ده مش موجود. فانت لو واحد سعودي وبعد الخناقه اللي حصلت بين وليد فراج واحد متابعين الكره المصريه لما قال له دوري السعودي ايه يا كابتن، ده ديربي مصر اهم ديربي عربي بين الاهلي والزمالك، قال له يا حبيبي ده كان زمان. يوم يطلع رئيس رابطه الانديه الاستاذ الباشا احمد دياب يرد عليه ويقول له الدوري المصري اهم دوري في الشرق الاوسط، شاء من شاء وابى من ابى، وزغليل له ياما. ومن ضمن تصريحات احمد دياب اللي ضحكتني بصراحه ان كان بيقول لك ان الدوري المصري رقم 13 على العالم. فانت لو مشجع مش مصري وحبيت تتفرج على الدوري المصري فما انصحكش بصراحه ان انت تتابع عندنا الدوري عن طريق قناه اون تايم سبورت، لان هم ولا مذيعين ولا مخرجين للقاء ولا حتى مراسلين ولا اي حد حتى هيتكلم معاك بحياديه. Emotional damn it. فلو انت عايز تقارن بين الدوري المصري والدوري السعودي فما انصحكش، لان الدوري السعودي هو من زمان جدا ان هم بيدفعوا فلوس كتير، واي لعيب مصري لما كان بيبقى مشطب كوره او بيبقى في اخر عمره لما كان بيبقى عايز يجمع شويه فلوس كان بيقول لك يا عم انا هروح الخليج وهروح العب في الدوري السعودي الم لي شويه فلوس. فكده كده اصلا المينتاليتي بتاعت الكوره السعوديه عند المصريين ان هم هناك بيوزعوا فلوس وخلاص. فالمره دي هم ما حبوش يوزعوها على اللاعبين المصريين وقالوا يجيبوا لعيبه بجد، لعيبه عالميين، وعشان كده شفنا في سنه واحده او في سنتين الدوري السعودي انتقل من قاع القاع ومن افضل 10 دوريات على مستوى العالم. فنرجع لمرجوعنا واتكلم معاكم بكل حياديه عن ان ازاي الكره المصريه بقت بتستغل الترند علشان نحاول نظهر ويتحاول يتقال علينا كلام ونحاول نبقى باينين في الصوره جنب الكره السعوديه. الموضوع باختصار من وجهه نظري ان انا شايف ان احنا كل مدى بنعمل اخطاء سواء في التحكيم او سواء في ردود بعض المراسلين او سواء في ردود بعض المذيعين على بعض التقارير وبعض الاخبار الرياضيه بشكل خاطئ، وده خلى شكلنا وحش جدا وشكلنا بقى مسخره قدام الناس كلها. فانت لو عاوز ترد على الكرة السعودية او لو عايز ترد على الكرة العربية، خصوصا ان انت اخر كام سنة بقى مستواك سواء في المنتخب او سواء في الاندية مش في افضل حالاته، بعيدا عن النادي الاهلي المصري ده هنرجع له كمان شوية. فالكرة المصرية من سيء لأسوأ وما فيهاش اي مقارنة بالكرة العالمية او حتى الكرة السعودية او حتى الكرة الخليجية. فانا شايف ان في الوقت الراهن الكرة المصرية واخدة اتجاه جديد علينا، ان هي تعمل ايه؟ ان هي تصدر الاخطاء ديت للدول العالمية وتبص تقول لهم بصوا احنا اللعيبه بتاعتنا ما بندفعلهاش مستحقات، مش بس في نادي الزمالك، في الزمالك وفي الاسماعيلي حتى في النادي الاهلي. وبعد ما احنا ما بندفع لهمش المستحقات بيروحوا يشتكونا للفيفا عشان الفيفا تطلع تصريح سنه 2022 تقول للعيبه الاجانب احذروا التعامل مع الكره المصريه، وده طبعا خطا في حق الكره المصريه بشكل كبير جدا. فاحنا بقى مش نستغل الموضوع ده ونرد ونقول لا ده احنا عندنا لعيبه اجانب كويسين وبيتعاملوا كويس، لا ده احنا ايه بنطلع الموضوع ونشهره علشان يطلع ترند. ترنج
اي مشكله دلوقتي بتطلع ترند في الكره المصريه، الغرض الرئيسي منها ان هو يتوسع انتشارها والكره المصريه تبقى على مرمى البصر من الجميع. طب احنا ليه بقينا على مرمى البصر من الجميع؟ في الفساد وفي الرشوة وفي عدم إدارة الحكام للمباريات بشكل كويس، أو انحياز بعض الإعلاميين للنادي الأهلي ومحدش يقدر يخوض في الكلام عنهم، أو حتى لو النادي الأهلي عنده مشاكل مالية، أو حتى محدش يقدر يتكلم هو النادي الأهلي بيجيب كل الفلوس دي منين اللي بيعمل بيها كل الصفقات، ولما بيعمل صفقات فاشلة ليه محدش بيتكلم عن صفقات النادي الفاشلة دي. وهنا بنرجع لنظرية المؤامرة بتاعت نادي الزمالك. أنت لو بني آدم طبيعي بتتابع الدوري المصري، حتى لو أنت مش مصري وما عندكش أي انتماء لأي فرقه من الفرق اللي موجوده في الدوري المصري، فانت هيبقى واضح وبين عندك جدا اللي انت لما تيجي تسال وتقول لهم مين اكتر فرقتين عندهم شعبيه في مصر ويقول لك الاهلي والزمالك، وتيجي تتابع الدوري المصري سواء بقى موسم 2022 او 21 او 2020 اي موسم انت حابه، لو حبيت تتابع اي موسم من المواسم دول وتتفرج على طريقه اداره المباريات وعلى الجدول اللي بيتحط سواء بقى في بطولة الكاس او في بطولة الدوري او في بطولة كاس الرابطة او ايا كانت البطولة اللي انت حابب تتابعها، او حتى مشاركة الاهلي او الزمالك في بطولة دوري ابطال افريقيا، فانت هتلاحظ مشاكل كبيرة جدا بيتعرض لها فريق، ومشاكل كبيرة جدا بيحاول يتغطى عليها الفريق تاني عشان ما يبانش ان هو عنده مشاكل ويتقال لك ده حسن ادارة. الموضوع ملوش اي علاقة بالادارة، الادارة بتتعامل بشكل عادي جدا، خصوصا ان هي عارفة ان محدش في الاعلام هيقدر يتكلم عنها، وفي نفس الوقت الادارة دي عندها كم مشاكل كبير جدا وكم سمسرة لعيبة وكم فلوس بتدفع تحت الترابيزه وحاجات كتير جدا ومحدش بيستجري يتكلم عنها. فلكن عندك نادي الزمالك في بعد رحيل الطاعون مرتضى منصور، ونتمنى من الله تعالى ان هو ما يقعدش لنادي الزمالك مره اخرى، والحته اللي كانوا بيقعدوا يقولوا عليها ان احنا كزملكاويه مش عارفين نفرح باي بطوله ومش عارفين نتعامل ومش عارفين ننافس النادي الاهلي ومش عارفين نيجي جنب اداره النادي الاهلي بسبب ان احنا عندنا اداره فاشله وعندنا رئيس نادي بيطلع كل يوم يشتم في الناس. فانا احب اقول لكم ان انا متفائل خير ان شاء الله بحسين لبيب، بس عندي نقطه مهمه جدا. لو حد واخد باله من الفتره الاخيره ان احنا لما جه لجنه مؤقته بقياده اللي هو حسن موسى، الراجل ده ابتدى يكشف فساد جوه نادي الزمالك وابتدى يكشف السمسره اللي كانت حاصله. طب انا عايز اقول حاجه، هو نادي الزمالك ده مش نادي الدوله ولا هو قطاع خاص؟ يعني ده نادي حكومي. لما انت يبقى عندك فساد في نادي حكومي، انا كزملكاوي هستفاد ايه لما يبقى رئيس النادي بتاعي فاسد؟ انا عايش في نظريه مؤامره عشان انا النادي بتاعي بيرقصوا واحد فاسد والدولة هي اللي سايباه. بل بالعكس الإعلام الرياضي كمان بيطلع يتكلم عن الفساد دوت عادي وكل شوية، وبيطلع يمسك كل كبيرة والصغيرة في الزمالك يتكلم عنها. كل ده عشان إيه؟ عشان الزمالك خد 2 دوري ورا بعض. طب هل الأهلي لما كان بياخد 5-6 دوري ورا بعض كان كل شوية برضو بيطلعوا يخبطوا فيه ويقولوا ده عمل صفقات مش عارف يعمل إيه، ده جاب مش عارف مين وما ينفعش معاه وراح بايعه بسعر أعلى، ده الفلوس بتاعت نادي الزمالك مش عارفين بتروح وبتيجي ازاي، ده ازاي النادي الاهلي معلوش مديونيات؟ على فكره انا عايز اقول لكم ان جميع انديه الدوري المصري عندها مديونيات للضرايب، لكن محدش بيقدر يتكلم في الفتره الاخيره دي غير على نادي الزمالك. ونيجي بعد فتره اكتشاف الفساد في نادي الزمالك مع حسن موسى، يقوم وزير الشباب والرياضه استاذ اشرف صبحي يمشي حسن موسى ويروح جايب الاستاذ عماد البناني اللي هو قبل كده كان بيتريق على نادي الزمالك وعن واضح ان هو عنده ميول اهلاويه. يوم الناس تتظاهر والناس تعتصم في النادي وتقول ان احنا مش عايزينك لازم تمشي، يتعاملوا مع الموضوع باسلوب الترند ويفضل موجود عماد البناني، ونشوف بعدها اللعيب زي احمد ايمن منصور اللي هو احد الباكات المهمه جدا في مصر بيروح للنادي المصري، ومعاه احمد عيد هو كمان بيروح للنادي المصري، احد الباكات برضو مميزين في مصر. ده بقيادة اللجنة المؤقتة اللي هو فيها عماد البناني. واحنا اصلا كزمالك القائمة بتاعتنا لا حول لها ولا قوة، ومع ذلك ما تلاقيش في الاعلام المصري حد بيتكلم غير عن نادي الزمالك وعن المشاكل اللي فيه. ولما تيجي سيرة الاهلي لازم تديله تعظيم سلام، ولازم تقول ان هو احسن نادي في مصر وفي افريقيا واحسن نادي في الدنيا، وان هو ما عندوش مشاكل وان هو من احسن لاحسن. على الرغم ان انا لو كلمتك في نقطة المبادئ فانت كجمهور قبلت شتيمة من لاعب كان موجود في نادي الزمالك، وقبلت شتيمة احد رموز النادي الرئيسية، وقبلت كل دوت وجيت على نفسك عشان بس تاخد بطولة ولا بطولتين على اساس ان انت ناقص بطولات. ففكرة ان انت تكلمني ان النادي الاهلي من احسن الاندية في مصر، من احسن الاندية في افريقيا واحسن نادي في مصر، فانا كزملكاوي عمري ما هقتنع بالنظرية دي، خصوصا بعد ما تعاقدت مع امام عاشور وانت مش ناقص بطولات عشان تجيب لعيب مفترض ان هو سوبر، واللعيب دوت كان بيشتم فيك وجمهورك. فما تجيش بعد كده تقول لي انت نادي مبادئ. وطبعا ده كان من اهم الترندات اللي كانت في الفتره الاخيره، ويقال على امام عاشور ان هو صفقه القرن. فعلا امام عاشور كان صفقه القرن عشان امام عاشور اثبت لنا ان النادي الاهلي بلا مبادئ وبلا قيم. ونتمنى من الله تعالى ان ربنا يوفق قائمه استاذ حسين لبيب، واننا نبتدي نشوف الزمالك بيحاول يقف على رجله
برغم كم المؤامرة اللي موجودة دلوقتي داخل نادي الزمالك، ونحاول على قد ما نقدر ان الترندات بتاعتنا بدل ما هي تبقى عبارة عن مشاكل جوه الكرة المصرية عشان بس ناخد صيت اعلامي، وعلشان ناخد صيت يخلينا متشافين في دوريات العالم، فناخد الصيت ده بسيرة حسنة، وان احنا دوري كويس، وان احنا عندنا منافسة، برغم ان اللعيبة اللي عندنا لعيبة مصرية مش لعيبة اجانب. فانا هستنى رأيكم في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. والكلام على ايه؟